بسم الله الرحمن الرحيم. يا سميع يا عليم يا عزيز يا كريم يا رحمن يا جبار يا متكبر يا عزيز يا كريم يا رحمن يا ودود يا محمود يا عزيز يا كريم يا رحمن. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. يا حنان يا منان يا عزيز يا كريم يا رحمن يا جليل يا جميل يا عزيز يا كريم يا رحمن يا هادي يا بادي يا عزيز يا كريم يا رحمن. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. يا قاضي يا عادل يا عزيز يا كريم يا رحمن يا فاصل يا واصل يا عزيز يا كريم يا رحمن يا قدوس يا سلام يا عزيز يا كريم يا رحمن. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغني عنه ربنا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤذي. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم يا ذا الملك والملكوت. يا عالم يا حاكم يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا بعيد يا قريب يا ذا الملك والملكوت. يا ظاهر يا باطن يا ذا الملك والملكوت. يا مبيد يا ودود يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا مدبر يا شديد يا ذا الملك والملكوت. يا مصور يا مفيد يا ذا الملك والملكوت. يا محمود يا معبود يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا الله هو العزيز الحكيم. يا سلام يا مؤمن إنك أنت العزيز الحكيم. يا مجيب يا رقيب إنك أنت العزيز الحكيم. يا حسيب يا بديع إنك أنت العزيز الحكيم. إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.